السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى ان شاء الله انكم تكونوا بخير. شكرا اللي كيسولوا فيا. ان شاء الله اليوم بغيت نحضر معكم وصفه ديال الاخطبوط، يعني غنوريكم الطريقه ديال التنقيه ديالو، وفي نفس الوقت غنطيبو معكم ان شاء الله. هنا عندي واحد الاخطبوط انا ديجا كنت قسمته، هو باقي برجليه. المهم انا غادي نقيه قدامكم. بالنسبه للعطريه او الطياب ديالو، عندي زيت العود، عندي الملحه، عندي هنا 2 بصلات صغار مشلوضين رقاق. بالنسبه للعطريه عندي نص معلقه نتاع التحميره، 4 معالق نتاع الخرقوم والبزار والكمون، وعندي هنا شويه ديال القزبر والمعدنوس وثلاثه دراسات الثومه. دابا ندوزو باش نقي معكم الاخطبوط ان شاء الله. دابا انا هذا ديجا راه كيكون هو كامل باش كتحيدوا ليه العين. انا صراحه ندمت لاش قسمته، ما وريتوش لكم كله، يعني بقى عندي غير هذا الجزء. دابا غادي نخليه هكا. هنا فين غادي نحيد هاد الامعاء، هادو راه الامعاء ديال الاخطبوط غادي نحيدهم، نحاول نديرهم هنايا. بهذا الشكل هذا نحط النص. باش يتحيد ليا كله. المهم انا غادي نحيد هذا الشيء ونغسلو ونعاود نرجع معكم. ها نتوما كي كتشوفوا دابا راني غسلته. دابا ان شاء الله غادي ندوز باش نطيبو. غنوريكم دابا اش درت. انا هنايا كي كتشوفوا دايره الماء، كتشوفوا درت الماء مع شويه ديال الحامض وخليت يعني الماء يطيب ليا. دابا غندير هذا الاخطبوط ديالي، يعني بسم الله غنزلو بهذا الشكل. ها 2 وها 3. دابا غادي نحطو وغادي ندير حتى هذا. يعني صراحه ما كاش عليا نقطعو، ولكن ماشي مشكل. دابا غندير هكا. دابا غادي نسد عليه ان شاء الله حتى يطيب. وها نتوما معايا بيد ما ندوزو ان شاء الله للطريقه تاع الطهي ديالو. انا في هذا الاثناء غادي نوجد يعني نوجد البصله ديالي باش غادي نطيب هاد الكروفيت. وصراحه هاد الطريقه هذه اللي غندير معكم دابا، يعني انا ديجا كنت درتها في الكالامار، صراحه كتجي اكثر من رائعه. تقدروا ديروا فواكه البحر، تقدروا ديروا الكروفيت، تقدروا ديروا اي حاجه مع هاد الطريقه هذه، كتجي زوينه بزاف بزاف بزاف. المهم اول حاجه غندير زيت الزيتون. بسم الله. وغندير البصله ديالي، يعني 2 بصلات مشوحين. وغادي نحك هاد بصلات الثومه، عندي 3. بسم الله. كتعرفوا ان الثومه فوائد كثيره بزاف. ودابا غنديروا الربيع، ندير كلشي هنا، عاد ندير فوق البوطه باش نخليها تشحر ليا مزيان. غندير هاد العطريه كلها
والملحه بطبيعه الحال على حساب الذوق، ماشي نكثروا بزاف. دابا غندي هاد المكونات ديالي فوق يعني نطيبهم فوق البوطه ونخليها حتى تدبل ليا ونعاود نرجع معكم ان شاء الله. المهم في هاد الاثناء غادي نحيد هذا الاخبط ديالي او واخا كيقولوا ليه الازيز. دابا غنهزو باش غتهز ليا بحال هكا. وغنديرو في الطرسيل وغادي نهز حتى هذا غندوز باش نبقي بحال هكا. يعني دابا غندوز باش نقي، يعني راه كيتنقى بكل سهوله، كتحيد ليه هاد القشره ديالو. هانتوما بحال هكا يعني كتمشي معاه. المهم انا هادي كملت النقيه ديالو ونعاود نرجع معكم. المهم هكا كنديروا ليه. انا في هذا الاثناء ها هي البصله ديالي هكا تشحر، غنخليها حتى تهبط ليا ان شاء الله. عاد غادي ندير هذاك الكراميل من بعد ما غسلته. انا نوريكم دابا. هانتوما كي كتشوفوا هنايا انا هنا غسلته. دابا غادي نعاود نمخصو باش يطيب ليا، باش نزيدو على البصله. وكي قلت لكم هاد الطريقه ولا كتجي اكثر من رائعه، عرفتي جربتها يعني وبغيت نشاركها معكم. يعني تقدروا ديروا حتى الكروفيت يعني بنفس الطريقه ديال باش طيبتو. ديروا الكروفيت او ديروا فواكه البحر مخلطه، يعني كتجي الحشوه ديالها كتجي زوينه بزاف. نقطه باش يطيب ليا. صافي دابا غنخلي حتى البصله ديالي تشحن ان شاء الله، وعاد غندير فيهم هذا وانتم معايا. انا في هذه الاثناء هي البصله ديالي راها بدات كتنزل. دابا ان شاء الله غادي نزيد عليها هذا الكراميل. او حاجه اخرى اللي بغى يدير المصير يعني يديروا. انا صراحه نفضل ما كيبغيش ليا. صافي دابا غادي نخلي هاد الاخطبوط ديالي يطيب على المهل، وان شاء الله
نتلاقاو من بعد ما يطيب. المهم هذا هو الطويجين ديالي كيجي على هذا الشكل. كنتمنى ان شاء الله طريقه الوصفه ديالي تعجبكم. ما تنساوش تدعموني وتشتركوا في القناه ديالي باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد.